السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم. واحد القضية ما كتبغيش تفهم ليا، هي ديال شي دراري كتلقى ساكن دارهم اي فيها شي 50 متر ولا 60 متر ولا في شي appartement ديال 50 متر، دارها صغيرة ومربي واحد الكلب كبير مربي، مدخلو على دارهم خوتو مو، وتتلقاه تيبدا يتشرط عليهم. الوليدة وانتم الكلب هذا ما بغيتوش تعطيوه ياكل وتبقاو تخليوه بالجوع. والله تحشومه الوليدة، وانت تبغي اللي يخليك بالجوع. تتلقى هو باقي كاع ما خدام وباقي ما داير لا مستقبل راسو، هو بيدو باقيين كيوكلوه، ما كيقرا ما داير صنعه، وامو مسكينه كتعاني معاه، كيدير كيبول ليها في الحوايج، كتقول له ها الدري راه الكلب ديالك راه كيبول لينا في الحوايج. والوليده وراه باقي يلاه في الروضاج، يلاه جبتو، راه باقي عاد نعلمو يبقى يمشي للطواليط. وصبري معانا الوليدة. تلقى فهمتي شي لباس في شكل وشي سناسل ديال النقره غلاض. والوليده وانا خرجت ضربت على دوره وجيت لقيتكم الكلب كاع ما بغيتو تعطيوه ياكل. حشومه الوليدة وطلعوا ليا في الكلب ديالي. الوليدة غير شي 50 درهم، هي كتقول لامو علاش وليدي بغيتي هاد 50 درهم؟ وباش نخرج الوليدة نضرب شي ساندويش والكلب ديالي تا هو نشريو له الماكلة. وتيبقى يعاود لامو داكشي اللي عيدير للكلب. وما فراسكش الوليدة راه مشيت لواحد المكازه، واحد المكازه كبيرة الوليدة كيتباعوا فيها داكشي ديال الكلاب، ولقيت واحد الصمطه غنشريها له، واحد الصمطه واحد السلسلة غليظة وصحيحه الوليدة، ولكن لقيتها غالية الوليدة، قال لي 500 درهم. او مسخوط الوليدة، انت ما تجيب هاد 500 درهم، انت ما خدام ما ردام، ودخل عليا كلب وجاي دابا تقول لي انت باغي الصمطه ب 500 درهم. والوليده نتسنى الوليد يجي من الخدمة غنفاتح معاه الموضوع. وانت الوالد اللي ساق لك الخبار على هاد 500 درهم يجري عليك انت وداك الكلب. السير صاحبي تعلم شي صنعه ولا تعلم شي حاجة اللي تنفعك، وبعد من هاد التخربيق هذا، وعطي الثقة لوالديك وخليهم ترانكيل. السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم. واحد القضية ما كتبغيش تفهم ليا، هي ديال شي دراري كتلقى ساكن دارهم اي فيها شي 50 متر ولا 60 متر ولا في شي appartement ديال 50 متر، دارها صغيرة ومربي واحد الكلب كبير مربي، مدخلو على دارهم خوتو مو، وتتلقاه تيبدا يتشرط عليهم. الوليدة وانتم الكلب هذا ما بغيتوش تعطيوه ياكل وتبقاو تخليوه بالجوع. تتلقى هو باقي كاع ما خدام وباقي ما داير لا مستقبل راسو، هو بيدو باقيين كيوكلوه، ما كيقرا ما داير صنعه. تتلقى فهمتي شي لباس في شكل وشي سناسل ديال النقره غلاض. والوليده وانا خرجت ضربت على دوره وجيت لقيتكم الكلب كاع ما بغيتو تعطيوه ياكل. وحشومه الوليدة وطلعوا ليا في الكلب ديالي. الوليدة غير شي 50 درهم، هي كتقول لامو علاش وليدي بغيتي هاد 50 درهم؟ وباش نخرج الوليدة نضرب شي ساندويش والكلب ديالي تا هو نشريو له الماكلة. وراه مسكين راه ضعاف، هانتي شوفي مسكين.